السلام عليكم، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. انا اليوم جيت نقدم لكم واحد شيوه الكوتي كتجي زوينه لا في المذاق ولا في المنظر، وغادي انا متاكده مليون في المية غادي تعجبكم، وكنتمنىكم تجربوها وتجربوا الوصفات ديالي. وإلا عجبوكم تكتبوا لي في الكومونتير. والان ندوزو للمقادير. هنا عندي كاس الحليب كبير دافي، واللي عنده يعني كاس مع مرش ديال الحليب يقدر يزيد ليه واحد الكويز ديال الماء ويكون الحليب دافي. هنا عندي نص كاس ديال الزيت فيه معلقه كبيره ديال الزبده. عندي الدقيق، زلافه ديال الدقيق، يعني يقولوا 500 غرام ديال الدقيق. وعندي بيبيت الشوكولا اسود، عندي فيرميسيل اسود، وعندي نص كاس ديال السكر، شاسي ديال فاني، بيضه. هذه بيضه ما غنحتاجهاش للعجين، غادي نحتاجها حتى الاخر باش ندهن العجين ديالي. وهنا معلقه كبيره عامره ديال الخميره البلديه مع الحليب دافي باش هكا باش تخمر ليا العجينه بالزربه. وهنا عندي كريم باتيسير كنت صايبتها وحاطها في الثلاجه تبرد، جبتها باش نوريكم غير المقادير وتشوفوا المكونات كاملين اللي غادي نحتاج، يعني ماشي شي حاجه. هادو انا غير زدتهم، الا ما عندكمش هذا وعندكم الكوك تقدروا ديروا الكوك. ودابا نبداو الطريقه ديال العجينه. وواحد الحاجه، كنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم للفيديوهات ديالي وعلى الكومونتيرات اللي كيكتبوا ليا، وحتى اللي ما كيكتبوش كيتفرجوا ما كيكتبوش حتى هما كنشكرهم بزاف. وكنتمنى الفيديوهات ديالي كاملين يعجبوكم. ولا عجبتكم شي وصفه كنتمنىكم تجربوها وتردوا عليا الخبر. وجيم ما تنساوش جيم الفيديوهات والضغط على زر صابوني باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. ما نطولش عليكم، نبدا على بركه الله. هنا غادي ندير الدقيق، ندير فاني، ندير السكر، ندير 3 المعالق كبار ديال السكر. واللي بغى ما يكثرش السكر، اللي بغاش تكون حلوه يعني 3 المعالق اللي ما تكونش حلوه بزاف. وندير الزيت والزبده، وندير الخميره اللي كنت ديجا دايره ليها الحليب. هاد الشهده كتجي زوينه بزاف وكتجي هشيشه. كتجي على شكل بريوش وهو على طريقه جديده. الحليب عندي دافي دابا حيت البرد، واصلا هاد البريوش كيبغي الحليب يكون دافي. غنزيد هاد الزلافه ديال الطحين حيت بغيت الشهده ديالي تكون كبيره، غادي نديرها كبيره وما تكونش العجينه جاريه بزاف. نديروا الحليب بشويه بشويه. بهذا الشكل ونعجنو. هانتوما انا جمعت العجين. هذاك كاس الحليب اللي درت خدا ليا زلافه ونص من هذه ديال الطحين.
جاني هاد القياس ديال العجينه. غادي نخليها شويه ترتاح بما غسلت يدي وجمعت هادشي، وغادي من بعد نسرحها مزيان، ندير النشا، نرش عليها النشا ونسرحها بالمطلق. ومن بعد حنا ندوزو للطريقه وغادي نوريكم كيفاش غندير ليها. هانتوما كما كتشوفوا العجينه انا درتها هنا، رشيت عليها شويه ديال النشا وغادي نسرحها نطلقها على هذا الشكل. نرشو غير شويه، ما نرشوش بزاف، نحاولوا نطلقوها. على هذا الشكل هكا. بحال هكا ونطلقها مزيان، ومن بعد منين نقادها نرجع معاكم. هانتوما كما كتشوفوا انا سرحت العجينه، كتكون على هذا السمك هذا، ما رقيقاش بزاف وما غليظاش بزاف، حيت غادي نروليوها ما خصهاش تكون غليظه. ندوزو دابا ناخذ هاد الكريمه ونطلقها في هاد العجينه ديالي على هاد الشكل. كتجي زوينه بزاف. زعما حتى في التحضير يعني ما كتاخذش وقت كتير، يعني دغيا تقدروا توجدوها. هي فاش كتوجد خصها تخمر، من تخمر عاد كنطيبوها على هذا الشكل. كنحولوا الكريمه ما نزيدوهاش للجناب هنايا، نخليوها الجناب بلا كريمه، نديروها الوسط على هذا الشكل. نديرو هاد بيبيتو شوكولا على هذا الشكل. تقدروا بلاصه الكريمه باتيسير تقدروا ديروا الشكلاط ديال الدهن، يعني اللي متوفر عندكم في الدار تقدروا ديروها. والدراري الصغار انا متاكده غادي تعجبهم. غادي نرولي العجينه على هذا الشكل. هكا على هذا الشكل. حاولوا ديروا بلاستيكه باش ما تلصقش معاكم، حتى تكون العجينه كتكون العجينه شويه خفيفه، يعني
الا بقيتو تقيسوها بزاف ولا دهنوا يديكم بالزيت، ولكن بالبلاستيكه غادي تكون احسن. على هذا الشكل نسدو تقادو هاد الجوانب هكا باش ما تخرجش لينا الكريمه. على هذا الشكل هذوك الجناب الاخرين كنعاودو نجبدوهم، الا حسينا بهم غلاض كنعاودو نجبدوهم وكنهبطوهم بحال هكا، كنقادوهم غير بيدينا على هذا الشكل. صافي انا كملت. دابا غندوزو للطريقه ديال التقطاع باش تجينا بحال الوريضه من الفوق وما تجيناش مخصره. هانتوما انا ما غاديش نقطعها بالموس، غادي نقطعها بالخيط. طريقه الخيط مزيانه احسن من الموس. كنديوه معاكس وكنقطعو. هانتوما كي كتجي على هذا الشكل كتجي مقاده. غنحطها في هذا المول. انا حيدت هذه الاولى وهذه الثانيه على هذا الشكل كنحطهم. نكمل التقطاع ديالي. هانتوما كنديرو هكا وكنديرو هكا وكنقطعو. هانتوما على هذا الشكل. الجهه اللي كتكون فيها هذاك العجينه الاخرى كنديروها على المول. نعاودو نقطعو هكا. كتجي الطريقه ساهله احسن من الموس حيت العجينه كتكون خفيفه، ومع الموس غادي يخسر علينا. على هذا الشكل. هي ديروا معاها الخاطر فاش تبغوا ديروا الخيط من التحت هكا. اما هي راه ساهله في التقطاع. هانتوما كتجي ديك الكريمه باينه داك الشكلاط حتى هو. نكمل التقطاع ونكمل معاكم. هانتوما كما كتشوفوا انا كملت الشهده ديالي. كتجي على شكل الشنيك، كتجي زوينه بزاف المنظر، ولكن حتى الطبيعه تشوفوها. هنا درت بيضه ودرت شويه القهوه. صافي ندهنو ونخليه يخمر. نغطي عليه نخليه يخمر. دهنو في الجناب. صافي نكمل الدهين ديال هاد البريوش ديالنا على شكل شنيك، ومن بعد نخليه يخمر. ومني غيخمر غيزيدوا هاد البلايص اللي خاويين غيعمروا ما يبقاوش يبانوا خاويين. ومنين تخمر معنا العجينه اللي هاد البريوش منين يخمر غادي نوريه لكم عاد ندخلو ديك الساعه للفران. يلا نمشيو حتى نرجع معاكم. هانتوما البريوش ديالنا الخبيزات اللي درنا
كيجيو محمرين وزوينين بزاف. انا عاد خرجتهم من الفران عاد دابا. بغيتو دهنوهم من الفوق بكونفيتير د المشماش دهنوهم، ما بغيتوش ماشي مشكل، غير هكا كافي. انا غنحيدهم من المول وغادي تشوفوها كيفاش جات. نحطها في الطبسيل ونصورها وتشوفوها في الفيديو كيفاش جات بالصحه والراحه. كنتمنى هاد البريوش على شكل الشني كيعجبكم وتجربوها. كيجي بحال الشكل بحال الوريضات هانتوما، وكيجي خفيف هانتوما باقا سخونه هانتوما بالصحه والراحه. وكنتمنى الفيديو اليوم يعجبكم وهاد الوصفه ديال اليوم تعجبكم بزاف. السلام عليكم، فيديو اخر ان شاء الله. البريوش ديالنا ها هو وجد، كيجي بهذا الشكل، كيجي زوين بزاف. هانتوما الكريمه كتجي من الداخل كتجي باينه، كتجي على هذا الشكل، كتجي رطبه. هانتوما شوفوا كيجي رطب، كيجي مقطن من الداخل وكيجي زوين. كتجي المنظر ديالها بحال الكيك. درت عليه شويه ديال السكر كلاصي وشويه د الفيرميسيل في هاد هنا في الداخل ديال هاد الوريضات. كتجي على هاد الشكل. كنتمنى تعجبكم وبالصحه والراحه. جربوها راها ساهله وكتجي زوينه بزاف. هذاك بيبيت الشوكولا اللي كنا درنا هانتوما شوف كتجي زوينه بزاف. بالصحه والراحه وبسلامه عليكم. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.